العز وقال به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي المجد والكرم سبحان ذي الجلال والإكرام الملك ملكه والأمر أمره والخلق خلقه والعبيد عبيده والملائكة من خشيته مشفقون والرسل من هيبته مطرقون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون آوانا وكفانا ومن كل ما سألناه أعطانا فله الحمد على ما هدانا وله الشكر على ما آوانا سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا قدرناك حق قدرك ولا شكرناك حق شكرك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك إنا تبنا إليك إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وتقبل توبتنا وتقبل توبتنا وأجب دعواتنا وأصلح ذرياتنا
خص منهم الآباء والأمهات. اللهم كما أكرمونا فأكرمهم، وكما أحسنوا إلينا فأحسن إليهم. اللهم أعنا على برهم أحياء وأمواتا، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. إلهنا هدأت العيون وهجعت الجفون وغارت النجوم وأنت حي قيوم. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن الفقراء بين يديك، نحن المقرون المعترفون بذنوبنا. أطعناك بإذنك والمنة لك، وعصيناك بعلمك والحجة لك. ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بعذابك مستخفون، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا، وعصيناك بجهل وخالفناك بجهل. ها نحن ببابك واقفون، ولعفوك مؤملون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون. بمعروفك تعرضنا، ولبابك طرقنا، ومن فضلك سألنا. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا منتهى كل شكوى، يا صاحب كل نجوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا وأزواجنا وأحبابنا وأقاربنا وولاة أمرنا وعلمائنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، يا من لم يزل ولا يزال بالعفو معروفا، وبالغفران والرحمة عن عباده موصوفا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام، وتجاوز عما تخرق من المعاصي والآثام. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك وبالعتق من نيرانك، وبشرنا بروح وريحان ورب راض غير غضبان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين. اللهم كن للمستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم في فلسطين. اللهم إنك ترى من حالهم ما لا نرى، وتسمع من أنينهم ما لا نسمع، وتعلم من شكواهم ما لا نعلم. اللهم أنزل عليهم من النصر والتمكين أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. يا قوي يا عزيز، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم آمنا في أوطاننا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد الحق إمامنا ولي أمرنا
السلامة والإسلام، واحفظ وانصر رجال أمننا وجنودنا المرابطين على ثغورنا يا قدوس يا سلام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته، واجزه خير ما جزيت نبيا عن أمته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد رمضان علينا أعواما عديدة. اللهم أعد رمضان علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وحياة رغيدة. اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثل هذا الشهر، اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثل هذا الشهر فبارك لنا فيه. وإن قضيت بقطع آجالنا وما يحول بيننا وبينه فأحسن الخلافة على باقينا، واجعل الموعد جنات النعيم. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، فأعط كل سائل منا مراده واكتب لنا الحسنى وزيادة. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم الله